السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنا عبد المحسن أبو غماه. هذا مقطع جديد وأول مقطع لي في القناة، وقررت أسوي فيه ردة فعل على مقاطع فالكو. أكيد السؤال اللي راح يجيك ليش اخترت فالكو؟ أنا اخترت فالكوز لأنهم يعني سقف المحتوى في السعودية، والناس اللي ماسكين المحتوى أو اللي فهمتوا انتوا فالكوز فالكوز فقلت ليش ما نقيم فالكوز ونشوف هل هم يستحقون المكان اللي هم فيها ولا الموضوع كلام فاضي. أنا مجرد مقيم فقط، واكيد اتوقع ان الشباب في فالكوز راح يتعاملوا مع الموضوع بهدوء وسهوله. وبس قبل لا نبدا لا تنسون الاشتراك، حسابات تحت كلها موجوده في الوصف، ويلا نقيم. شباب فالكوز اليوم عندنا تحدي جديد لاول مره الشباب راح يجربونه. عندنا جولف ولكن كره عندي سؤال ليه اي عضو في فالكوز دب كذا؟ مو دب سمنه كذا، شيء مفجع للعين. انا ما اعرف عن اطوالهم، ولكن اللي يوضح انهم طوال. مثلا اذا نتكلم عن ابو عمر، عادل، وللي، شباب طوال. والمشكله يا اخوان ليه الاحجام كذا؟ او شوف، انا مو انسان يعني يحب يتنمر ابدا. السؤال ليه الدببه؟ مثلا لو نتكلم عن الاعمار، شباب للي عمره 26 اظن، عادل صغير نفس الشيء ابو عمر، وعندك ابو عبير وعزيز القصار الدببه. يعني ما شاء الله في تنوع في الاحجام عجيب. وفي بعد النحاف القصار، بس الطويل الوحيد اللي شويه نحيف هو اتوقع بندر. انا ما اعرف كم طول بندر، ولكن بندر كان مشكله دب. فايش الاحجام هذه يا اخوان؟ ليه يا اخوان؟ ليه دبب؟ والله صدق بعرف. هل معناته اذا احد ستريمر او يفتح بثوث او يلعب بلاي ستيشن او يلعب اي شيء لازم يكون دب؟ غريب يا اخوان، والله صدق هذا موضوع يحتاج مراجعه. اللي بصير واحد ان شاء الله، واحد كذا بدعي بصير عضو في فالكوز. لا ان شاء الله ما تصير. ليه بتصير دب؟ بيصير وضع كذا يا اخوان، ليش؟ واذا ما تكلمنا عن الدببه، في اللي غير الدببه اللي هم مثلا زي محمد المكسيكي، وفي دربحه، وفي الثالث صالح. عرفت اللي ياكل كثير وما يمتن؟ خويك ذاك المزعج اللي كل ما تجون سفره يدق في النعم، قصير ونحيف. هذا السؤال موجوده فيه وما يمتن. اتوقع ان الشباب زي كذا، انا ما اعرف والله ايش المشكله. نكمل المقطع. القدم زي ما يا سلام، لعبتي. اللاعب الافضل راح اول ما يفوز يتحول له على حسابه البنكي. تكفى ابو العوض. ايوه اللي يبغى شوبينج، اللاعب الفايز راح يتحول له مباشره بالفيديو 1000 باوند. 1000 باوند والله كثير. والله يلعبون في الفلوس لعب يا اخوان، ما شاء الله عليهم. تخيل عندك 1000 باوند. شو اللعبه؟ اتوقع انها جولف كرة القدم. والثاني 250. لا 1000 واحد. سهلة. شوف بالورق سهلة، بس نحتاج جري. اقول مع قسمه الاول يستاهل مع قسمه. الدوري الاول زي الثاني. لا الاول يشيل الكاس. اي بس ياخذ شويه الثاني. لا ولا ياخذ شيء. اي بس ابغى اقول شيء. انا عامر شيك لي. ايش هي؟ الكابه نزلت، الجزمه الجديده والكرامه. الكوبه نزلت. الاشكال حلوه. طيب نعتمد. حلوين يعني. طقم اللي ضحكوا. لا حلو اللي عجبتني. المركز الاول I give you like عشان تشوف الخمسة. واو يا اخوان، والله شيء ملفت النظر. المكان حلو صراحة، الفيديو حلو، صوت حلو. لا شباب فالكوز صراحة يستحقون المكان اللي وصلوا لها. بس اللي قاهرني قلتها في بداية المقطع، اتوقع ما راح اكرر عشان ما اشغل الشباب باجسامهم. ايوه، وحاب اشكر اودن لانه بدا ينحف وبدا يخش الجيم وكذا. شيء حلو لك صراحة، انت قدوة فلازم تعرف انت المفروض تسوي ايش. تطليعتك للكرة ذي محاولة. يعني مثلا شفت الكرة وطلعتها برا من المحاولة الأولى. طيب. المحاولة الثانية كم تحسب؟ اتوقع قوانين اللعبة واضحة يا اخوان. عندك دائرة، انت زي ما تلعب الجولف لكن برجلك. وهنا راح اشوف امكانيات الشباب. انا حسب خبرتي واللي شفتها ان شباب فالكوز ما لهم في الكورة الا يمكن بعمر شوية وعزيز وابو عبير. البقية مع ذلك ما شاء الله يصورون كل اسبوع مقطع كروي ويجيبون مشاهدات. ما شاء الله يا اخوان، والله الله يبارك لكم. انا مو قصدي شيء، هالموضوع يعني ما ادري ايش قصدي. كمل. طلعتها رسم الكرة وين؟ رسمنا على طول على الحاف. من مكان الشجر. من مكان الشجر. كويس. اشرح لهم اللي كيف بتشوت الكوره. والله انا ما اعرف متى بخلص المقطع، لان اتوقع اشوف تسديدات سيئه جدا. بكم؟ حلوة. انا لا اشوف شوت يا اخوان. لا نرجع شوي نشوفها. حلو. بكم؟ تكنيك مرعب جدا ومقزز للعين. كارثي جدا هذا التكنيك. كيف فكرت فيها يا اخوان؟ اي واحد يتابع كوره بيعرف ان التسديد بالطريقه هذه يا للي جبت العيد. والله كيف تشوت كذا؟ طريقه تسديد توضح ان انت انسان مالك في الكوره، هذه مشكله.
لكن توضح ان انت عمرك 70 75 سنه كي تقدم جسمك تشوت اوه قديم كم انت عجوز يا رجل. اوه انا ما راح استمر في الانتقاد يعني، ترى كل الاشياء في فيديو حلوه وما في شيء للانتقاد، ولكن في بعض التفاصيل اللي عادي يعني نتكلم عن شوتة سيئه يعني. منصفين يا اخوان ولا؟ حلوه ما هي حلوه، شوف وين راحت. لا اكيورسي لا باور لا اي شيء. يلا هنا الله يعينك. ايه مكسيك والله. قول بسم الله قول بسم الله. مكسيك يستاهل. اوه بديت اتساءل. لا بديت اتساءل كيف تشوتون كذا؟ كيف انا دخلت؟ انا ما اعرف كيف يشوتون، ولكن شوف لا اي شيء. قول بسم الله قول بسم الله. شوف التسديد يا اخوان نرجع. اوه لا خش وين راحت؟ تلعب معه. شوف وين راحت؟ لا لا يا اخوان لا مو طبيعيين. ايش التسديدات المرعبه هذه؟ ليه يا اخوان ليش تسوي كذا؟ تحس بشوت اي كلام وزعلان بعد. يا جايز ليتس جو صح انا ثالث واحد صح؟ ابو عمر اللي سمعته انه جيد كرويا، ما اعرف السي كيف بتكون. ايه خايف. اول يوم مدرسه. نايس. جيدة ار بي جي. لا جيدة سيدي ابو عمر جيدة، ولكن مشكلة ابو عمر يحتاج انه ينحف زيادة عشان يعني يركز في. يلا شباب نشوفكم في نهايه المقطع. يلا جي ابو عمر يعني قريب مني، معناته اني ماني بسيء. والله للي وضعك صعب. حيو عزيز. جاهز. عزيز يوصل، عزيز رجل صغيرة. شوتة يا ناس شوتة توضح انه كان لاعب كرة قدم جيد الى متوسط سابقا، ما في اي شيء ثاني يحتاجون اتوقع يعني احد يجيبه من اول شوطه صعبه. يا عمي جنبك انا يقول يا ناسو. يقول لك ابو عبير ترى القوه اللي انا جاب عبير، انا ما اعرف ابو عبير كرويا اللي شفته ابو عبير. خذ حلوه سيدا يعني توضح نفس الكلام اللي قلناه قبل شوي لي عزيز. شوف الدار النخل. لا ابو عبير سيء. ابو عبير يسوي كذا الى الان ابو عمر افضل شيء. جاء عادل اخوان، ما عندي شيء اقول. شوف شوته والله، شوف شوته مرعب. احتمال اقفل المقطع ارفع الصوت حلو. يا رب شوف شوته حلو ولا انا بطلع. كرفها عندك حلوه. وش قلت لك يا عادل؟ لا تكنيك كارثي. تحتاجون الى حصص تدريبيه. واو انا الان كملت 6 دقائق من مقطع، ما هو تقريبا مقطع ساعه، بس ما راح اسوي ردة فعل ساعه، لكن الوضع يحتاجون الى حصص تدريبيه مكثفه. عرفت اللي تمسكهم تعال تخش جيم غصبا عنك انت وياه. كيف ولا لا يا اخوان؟ شوف شوت هذه هنا بكرفها عندك. هذا عرفت اللي بيشوت بس ما يعرف وش بيشوت، يعني لو بيشوت كوره كرتون بالون اللي بيشوتها قالوا له شوت، فهذا مش تعامل مع الكوره ابدا. لا يا اخوان والله الوضع جدا صعب. كم مقطع حلوه. وش قلت لك يا عادل؟ وش قلت لك يا عادل؟ يلا يا سلام. عادل وش قلت لك يا عادل؟ يلا لا يا عادل لا يا اخوان الركضه الركضه والله جدا مرعب الركضه. المشكله قاعد تسمع من المايك اصوات كثيره، اصوات جدا كثيره. باقي ما اوصل شباب، باقي ما اوصل والله شباب الى هذه اللحظه. تقولون؟ لف كذا وشوف وصل. اسال بالاشاره. هذه ذبه. مكسيكي دخلها على طول. اي هذا اللي بيصير.
بنشوف بنعطي محاولة ثانية للجميع اللي دخلوها. هذه شوطة واضح انه يحاول يجيبها. المكسيكي في ملعب ثاني والله. دوري شوف شراب قدم شراب. شوف ليش يا ابو عبيد انا قاعد العب شراب؟ لاني ما جبت جزمه. لا يكون انت تبع المحلية يا ابو. لا لا ليش شوت كذا ويمسك راسه؟ انت المفروض يمسكونك يجي والله اي شو يا اخوان، تكنيك مرعب للعين. شوف رجله اليسار، حطه جنب هذا ولفه. وين ما ادري ايش خليه يجي يعلمكم بس. لا مسك راسه. والله حلو احمد ربه. وين حلو والله لو افوز والله لن تنجو. بيوصل بكره يا عيال في شوك. اوه ابو عبيد كله شوك. ابو عبيد شوك ابو عبير عوض في الحفرة الثانية يا ابو عبير. طلعها عوض في الحفرة الثانية. عوض في الثاني. تمون حطها على الارض. يقول العوض راحت عليه شوط. ما كيفك يبغى يشوت بسرعه ولد مكه. لا هنا على عشان شوك. خارج قدم يا وحش. خارج قدم. هي خطوه راحت. ابو عبير لازم يفتي في اي لعبه نلعبها. طبعا هو خبره 10 سنين فوت جولف. لا خبره 10 سنين كذب. اي لاف ات. حلوه. بسم الله. عزيز صراحه عزيز، يعني الافضل لهذه اللحظه مع الطقم معطيه شويه كاريزما مارادونا. صح. في اي جولدن ولا بوي. انا جولدن بايت. انا ريبري. بدينا نسينا. ريبري ابيض. انت بربري. لا حلو ما انا قاعد ننتقل، لازم نصف الاشياء الحلوه زي كذا. الذبه حلوه يا ليلي صراحه حلوه. واي شوف يا اخوان، انا الى هنا وصلت نهايه المقطع. انا صعب اكمل مع التكنيكات المرعبه هذه، كارثيه. طاعون، عرفت لما يقول لك محمد عدنان طاعون والله طاعون. تشويتات تسديدات تقول لك لا تشوت. صعب اكمل جدا المقطع. انا الى هنا راح اخرج خارج المقطع، ولكن راح اعطيهم فرصه واشوف الكومنتات هل هي تعزيز ام ذم. خلينا نقرا حبه. طيب في واحد يقول انا مشارك في المقطع، ما يهم، من احلى المقاطع. مو بابو عبير وحده اللي يسلك، المكسيكي اضاف نكهه كبيره المقطع. التعليقات ايجابيه وصراحه يستاهلون، يعني لو انا بعلق بشكل ايجابي. الشباب في فالكوس جدا حبايب. ذبات ابو سعد، صوت الغراب، برميل، هذه ذبه جت اوكي. حبو ابو سعد اوكي. شوف يا اخوان، شوف الكلام كله ايجابي. الفالكوس صراحه يستحقون الكلام الايجابي، هم حبايب. واكيد اللي ما يحب فالكوس في مشكله، ليه؟ لانهم ناس يعني ما يضرونك وسعيدين دائما في المقاطع. فالله يسعدكم، استمروا. هذا ما كان، هذا نقد بناء، اعتبروه نقد بناء او اعتبروه اي شيء. ما هو اللي بتكلم عليكم، بس بنقول الايجابيات والسلبيات. تبي ايجابيات صح، لازم تجي بعد السلبيات. تبي ايجابيات في الحال، مين انت يا اخوي؟ وبس الى هنا نهايه المقطع. هذا اول ردة فعل، فعشان كذا ما كملت المقطع، ولا ترى بتابع المقطع بالحالي. يعني لا تتوقعوا انه بسحب المقطع، لا انا بتابع بالحالي. لا تنسوا الاشتراك وكذلك تعليق والنشر المقطع، اي شيء كذا يخلي القناه تنمو بقوه. نبي نوصل مليون مع نهايه شهر لا مزعج. نبي نوصل مليون مع نهايه السنه باذن الله، مع انه مستحيل اصلا نوصل. باقي شوي على 1000. اوكي خلينا نبدا طموحات حباب. باقي شوي على 1000، نبي نوصل 1000. واكتبوا لنا تحت اذا في مقطع تبون نسوي ردة فعل عليه، وفي بعد حساباتي موجوده تحت. ارسلوا لنا مقاطع تبون نسوي ردة فعل عليها. وشكرا لكم، يعطيكم العافيه.